لا لا. التاسعة بتوقيت الأهلي، التاسعة بتوقيت الأهلي، التاسعة بتوقيت الأهلي، العاشرة بتوقيت الأهلي. مع ملعب أبو سمرة ومهلبية الكرة المصرية، جدو موسيماني ببركة أفريقية بيهدي للأهلي بطولة جديدة حتى وهو مش موجود معانا. الأهلي يضمن رسميا المشاركة في كأس العالم للأندية 2025 من غير ما ناخد بطولات، من غير ما نتعب نفسنا. تسميها حظ، تسميها نصيب، تسميها أرزاق، تسميها كوسة ولخبطيطة، تسميها اجتهاد، وتسميها تاريخ وعظمة. والأهلي هو الأهلي، سواء فرحت وهيصت، سواء حزقت وعيطت، الاهلي هو الاهلي. الاهلي بيضمن المشاركه التاسعه ليه في كاس العالم، تاني اكتر فريق شارك في كاس العالم. ده دور الاهلي. دور الاهلي ان هو هيلعب، يا اما هنلعب زي ما عملنا وهنشيل كتير، يا اما هتعمل رقم قياسي وهتقدر تلعب في مستويات نهائيه. مش عارفين، هنشوف الخمسات هتزيد ولا هيبقى في دور جديد، مش عارفين. هنشوف كابتن الخطيب هيفك الاستك ونجيب مهاجم، ولا هنفضل زي ما احنا مستنيين نشوف صفقات كيدية مع الفرق الصغيرة لينا في المركز الخامس لينا. بطولة جديدة، بطولة كأس العالم للأندية، لكن نفس البطولة القديمة لكن بثوبها الجديد، بشكلها الجديد. خلاص بقى فرق كتيرة هتشارك. الأهلي والوداد خلاص هيبقوا مع الريال ومع تشيلسي مع بالميراس وفلامينجو، هيلعبوا مع بلد من الكوكاكوس. خلاص هيلعب مع الهلال السعودي. وهنضمن للفرق الجديدة اللي هتبقى موجودة نظام جديد موجود للبطولة: 12 من أوروبا، و4 من أمريكا الجنوبية، و6 من أمريكا الشمالية، و4 من أفريقيا، و4 من آسيا، و1 من بلد الكوكاكوس. وعلشان عيون الناس بصاصة وناس عايزة في عينها رصاصة، الفيفا عطى شوية غرامات عنب على الأهلي. موضوع تعبير على الأهلي: 136 ألف فرنك سويسري. هنجيبهم منين؟ يعني حوالي 260 ألف دولار. احنا خدنا فلوس حلوة من كأس العالم، لكن ما علينا. بصوا في الفلوس، ال 2 مليون دولار اللي خدناهم من كأس العالم، والفيفا عطانا شوية غرامات زي الفل. وعلشان الأسعار زي الفل، أخدنا 70 ألف دولار بسبب الكروت الصفراء، و20 ألف دولار بسبب الكروت الحمراء. ليه كده يا خالد عبد الفتاح؟ ليه كده يا معلم؟ 20 ألف دولار بسبب الموضوع بتاعك. واخدنا 38 ألف دولار بسبب استخدام الشماريخ. مش عارف احنا الجماهير راحت امتى، بس ماشي. واخدنا 7000 ونص كده تحية للفيفا، و1000 دولار لعدم احترام قواعد اللعبة. مش عارف احنا المفروض كنا نعمل ايه يعني، بس ما علينا. فلوس كتيرة والعز كتير، بس المهم الخطيب يفك الاستك. خبرين احلى من بعض على الهامش، والخبر الاولاني هو احلى خبر ممكن تسمعه: كابتن رامي ربيعة رافض يجدد. الحمد لله. كابتن رامي ربيعة مش عايز ياخد 6 مليون في الموسم، وعايز ياخد 11 زي الفئة الاولى. وانا بقول له: يا كابتن ربيعة، اللي انت عايزه، لو عايز تاخد اكتر من كده وما تجددش، انينا ليك. خبر التاني: مدرب نادي ميتلاند الدنماركي مشي، وفي لاعب هناك اسمه امام عاشور شامم ان المدرب الجديد اللي هيجي مش هيكون عايز امام عاشور، وامام عاشور هيرجع الدوري المصري، ومش عايزين نقول هو هيروح فين، لكن هنشوف الايام اللي جايه هتودينا لفين. مستنيينك حبيبي عم امام. خبر انتشر الفتره الاخيره تحديدا النهارده ان كهربا رابطه الانديه وقعت عليه عقوبات عشان خاطر كان رافض يستلم جايزة رجل المباراة في ماتش الداخلية. من وانا هنا وبقول لكم الغرامة دي اي كلام، كلام في شنك. كل يوم هتطلع اخبار في شنك على كهربا. حبيب قلبي يا كهروب، ونيني نيني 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 نيني. شفنا في ماتش سان داونز النهارده بيلعب في الدوري الجنوب افريقي او الكاس الجنوب افريقي، ومريح 11 لعيب بسبب الاصابة. خبر كان كل الناس متوقعينه انه هيحصل ده، علشان خلاص الصن داونز مهم خالص ليه ان هو يقصي الاهلي من افريقيا. احنا اللي عملنا ده في نفسنا، وبنشكر لعيبه الاهلي على التخاذل والخماسيه اللي عملوها فينا عشان يخلوا فريق لسه طالع
يعمل كده. شكرا لعيبة الاهلي بعد الخماسية على التخاذل. صن داونز مريح اللعيبة 11 لعيب اساسي علشان يلعب قدام الهلال بعد يومين بالفريق الاحتياطي، وطبعا مش عايزين نقول ان هيتغلب 2-0 من ملعب الهلال علشان الاهلي رسميا يودع البطولة، وهنستنى الزمالك علشان نلعب في رابطة الاندية المصرية. شكرا. ما تنسوش تدعمونا باللايك والسبسكرايب مع ملعب ابو سمرة مهلبية الكرة المصرية. شكرا.